نقول بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. دايما الكلينيكال بياخد الشير الأكبر في محاضراتنا لأنه هو اللي بيخلينا نفكر كويس، ودايما معتقد أنا في فكر اللي هو البي بي ال والسي بي ال اللي هو البروبلم بيزد ليرنينج والكيس بيزد ليرنينج، اللي هو ازاي تقابلك حالة فتقوم تفكر فتقوم تزود المدارك بتاعت حضرتك وتقوم تبحث أكثر وأكثر عن المرض وما يشابهه، سواء تشابهات إكلينيكية أو باثولوجي أو حتى خطوط علاجية، تبدأ تبحث عن الجديد في الخطوط العلاجية. الفكرة ديت هي أنا شغال عليها بقالي فترة في محاضراتي، وأعتقد حضراتكم لمسينها. كل ما نحاول نتكلم ثيوريتيكال شوية نرجع تاني للكلينيكال. النهاردة بقلب في دماغي أقول إيه ونعمل إيه. لاحظت إن المحاضرة اللي فاتت كنا عرضنا 4 حالات للي كان متابعني، وكانت كلها في النك، وكان فيها تشابه عجيب جدا إكلينيكيا، لكن كانوا تقريبا 4 أمراض فيهم تفاوت حتى في الكلينيكال، في السن، في الباثولوجي. طيب، استمرارا لهذا النهج النهارده ان شاء الله هعرض جزء من المحاضره، يعني مش محاضره كامله، هو جزء اللي هو الدرماتوزيز اوف فينجر. في الحقيقه انا عرضت المحاضره دي في المراجعه الاخيره للديرما بلانت اللي كانت من اسبوع فات او اسبوعين في المعهد القومي للتدريب، وعرضتها كجزء من محاضره البالمو بلانتر ديرماتوزيز او الهاند اند فوت ديرماتوزيز. يا ترى ايه هي الامراض اللي بتيجي في الايد والقدم؟ هعرض على حضراتكم تجميعه كده للامراض اللي ممكن تيجي في الفينجرز، وفي نفس الوقت هنعرض النهارده حالات نتناقش فيها بقى، حالات يعني، واعتقد هيبقى في تيك هوم مسج كبيره في الحالات اللي هنعرضها ان شاء الله. الدكتوره اسماء بتقول عايزين ليجنز في التانك والاورال كافيتي. هو بالفعل في مراجعه الديرما بلانت اللي فاتت برضو قلت المحاضره دي، وان شاء الله هنعيدها ممكن الاسبوع القادم نقولها. اتكلمنا على الاورال ليجنز كلها وقسمناها للكالرز، وقلنا ان الكالرز ماتر، الالوان بتفرق. هل الاصابات البيضاء افكر في ايه؟ الاصابات الحمراء، الاصابات الزرقاء جوه فم الانسان، جوه الاورال ميوكوزا. بالفعل احنا عملنا ده في المراجعه اللي كان حاضر معانا، وان شاء الله نعمله على الويبينار كمان. طيب، خلونا بقى نتقدم في النهارده شويه ونقول هو انا لو جات لي امراض في الفينجرز دي، هل في امراض شديده الصله بالمكان ده؟ قطعا نعم، قطعا نعم. في امراض ما تجيش غير هنا. يعني انا عندي امراض لما اقعد اقلب في ايد العيان انا بدور على هنا وببص هنا ومش هلاقي المرض ده الا هنا. طيب، وفي امراض ممكن تلاقيها هنا هو الناس بقت على الجروب ان في مشكله يمكن. انه ممكن امراض نلاقيها في الفينجرز ونلاقيها في حته ثانيه. طب ما تيجي ناخدها واحده واحده كده. ايه رايك في الكونجينيتال ديس اوردرز اللي ممكن تيجي في الفينجرز زي الناكل بادز؟ وناس كتيره جدا بتلخبط الناكل بادز بالبريفرال اكانثوزس نيجريكانس، بالباكي ديرموداكتيلي. على فكره قريبين جدا لبعض وشبه بعض جدا، وهنتكلم يعني فيهم. الحاجات دي ما تلاقيهاش الا هنا، ما تلاقيهاش الا في السكين اوفرلاينج البي اي بي اللي هو البروكسيمال انترفالانجيال جوينت، الحته دي، وممكن الديستال جوينت كمان. في صوت متداخل معايا؟ مش عارف هو الصوت يا جماعه واضح ولا في مشكله؟ الدكتوره هند بتقول الصوت متداخل. يا جماعه والنبي ما حدش يلخبطنا، الناس بتقول الصوت كويس اهو، ده انا جايب السماعه علشان الصوت يبقى واضح. طيب، الناكل بادز والباكي ديرموداكتيلي دي حاجات ما تلاقيهاش الا هنا. بذمتك ممكن نلاقي باكي ديرموداكتيلي ده بره؟
هنشوف دلوقتي يعني. طيب لو في inflammatory causes زي الاتيبيكال سويت سندروم، زي الاكروديرماتيتس كونتينوا اوف هاليبو، بذمتك انا ادور عليه بره هنا؟ هو بيبتدي من هنا. طيب في الهربيتيك ويتلو، الصابع المدوحس باللغه الدارجه، دي تلاقيها هنا. البارونيكيا عموما دي ما تجيش الا كانفلاميشن في البروكسيمال نيل فولز. الاريزيبيلايد والهاند فوت اند ماوس ديسيز والأورف، 3 امراض دول هنتطرق ليهم النهارده، من الامراض الهامه اللي بتلاقيها في الهاند عموما وفي الفينجرز. يا ترى لو جالك مريض سكليروديرما او سيستميك سكليروزس او مرض ديرماتومايوسايتس، مش هتلاقي في الهاند ساينز، ده انت هتلاقي وتلاقي وتلاقي. كان زمان لما كنا نمتحن امتحانات الكليه الملكيه البريطانيه، كان مريض السيستميك سكليروزس ده من المرضى الشائعين في الامتحان الكلينيكال. وكان الممتحن يقول لك الهاند دي هتطلع منها ولا 5 6 ساينز، لازم تشوفهم وتريبورت الساينز دي وتقول لنا عليهم. الجرانيلوما انيولار والاكزيما والاريثيما مالتيفورمي دي حاجات ممكن تيجي يعني في الدورسم اوف ذا هاند وفي الفينجرز، وممكن تيجي في اماكن ثانيه. الاونيكوتيلومانيا، عضعضه الاظافر دي من الحاجات الشائعه جدا، ومش هتلاقيها اكيد الا هنا يعني. الباجينيك جرانيلوما من الامراض اللي ممكن تيجي في الفينجرز. فبالتالي المجموعه اللي انا ساردها قدام حضرتك ومقسمها according للايتيولوجي، either congenital ولا inflammatory ولا infectious، من ضمنها امراض ما تجيش الا هنا، مش هتشوفها الا هنا، وامراض ممكن تيجي هنا وفي اماكن تانية. ومعاك بقى المحاضره سكرين شوت وخدها واقعد ادرسها مع نفسك كده. طيب النقل باد، يعني ايه نقل باد؟ لان في ناس كتير بتاندر دايجنوز الحكايه دي. النقل باد ده بيبقى ثيكنينج موجود في فوق الفينجر جوينت ده، اللي هو البروكسيمال انتر فالانجيال جوينت. والنقل بادز لما بنشوفها كعلامه مرضيه، انا بقول ان المريض ده عنده نوع من انواع الفايبروماتوزس، اللي هو انواعها ايه؟ الدوبيوترين كونتراكشر، اللي هو البالمر فايبروماتوزس، تلاقي العيان ايده محنيه وفي تليفات هنا، والمريض ده عاده بيبقى عنده دايبيتس. والباكي ديرموداكتيلي، يا دي النيله، هتلاقي ناس كتير عماله تقول لك ايه الباكي ديرموداكتيلي، هقول لك دلوقتي وهوريك صورتها دلوقتي. طب الناس اللي عندها بايروني ديسيز، ما هو ده فايبروماتوزس، يبقى دي انواع الفايبروماتوزس اللي تعرفها حضرتك، والناكل بادز واحد من ضمنهم. يبقى الناكل بادز هنا البالمر فايبروماتوزس والبلانتر فايبروماتوزس والباكي ديرمو داكتيلي. ادي شكل الناكل بادز، بنشوفها كتير جدا في العيان ده بيجي في العقد الثاني او الثالث من العمر عاده وانت طالع، بيجي في البروكسيمال انترفالانجيال جوينت وممكن الديستال انترفالانجيال جوينت برضه. بيبقى فيه ثيكنينج في السكين اوفرلاينج ذا جوينت بالمنظر اللي حضراتكم شايفينه ده بنسميه ناكل باد. ما تلخبطوش بقى مع البريفرال اكانثوزس نيجريكنس، اللي هو برضه هيبقى ثيكنينج شويه، بس هيبقى فيه ايه؟ هيبقى فيه البيجمنت او البيجمنتيشن واضحه، وبيبقى موجود في كل الصوابع بالتوازي. لكن الناكل بادز مش شرط تلاقيها موجوده في كل الصوابع، ومش هتلاقيها سيمتريكال وبايلاترال. باكي ديرموداكتيلي، واحد يقول لي ايه الاسم المكلكع ده وايه القصه دي؟ بص بقى، الجوينت ده لو في ثيكنينج من فوق منه هنا خلاص ده الناكل باد. لو في ثيكنينج around the joint itself يبقى ده الباكي ديرموداكتيلي. ودي الصوره بتاعته علشان بس ما تتوهش، انه يبقى في ثيكنينج هنا اهو وهنا، تحس ان الجلد تخن من المحاور من اليمين والشمال، والمنطقه دي حصل فيها ثيكنينج، ده اسمه باكي ديرموداكتيلي، وده نوع من انواع الفايبروماتوزس زي ما شرحت لكم. الاكروديرماتيتس كونتينوا اوف هاليبو، قلنا ان ده نوع من انواع
الباستولار سورايسيس، ومن ضمن اللوكالايزد فورم اوف باستولار سورايسيس زي ما معظم كتب الجلديه مقسماه. وده بيبتدي زي ما حضرتك شايف كده بالمنظر ده، بيبتدي بإريثيما قويه جدا موجوده في التيب اوف فينجر، ومعاها باستيولز موجوده في النيل بليت والاندر نيل بليت، لدرجه انه بيحصل ديستراكشن للنيل بليت تماما. شايف المناظر عامله ازاي؟ كل دي نوع من انواع الاكرال لوكالايزد باستولار سورايسيس. يبقى الاكروديرماتايتس كونتينوا اوف هاليبو هنشوفها بره الفينجرز؟ لا، ده مرض سبيسيفيك تو ذيس سايت. علشان كده الريجونال ديفرنشال دايجنوزس مهم الى حد كبير. دي حاله كانت جات لي البنت دي، يمكن حتى الباك جراوند اللي انا مصور عليها هو الورقه بتاعتي انا. ما علينا. البنت حطيت ايديها على الفايل وصورتها. انت متخيل الاكروديرماتايتس كونتينوا اوف هاليبو احيانا تبتدي بفنجر واحد وبعدين تبدا تسرح، فبالتالي شايف الباس اللي موجود تحت النيل بليت، ودي نوع من انواع الباستولار سورايسيس. الاريزيبيلويد سؤال مشهور جدا، يقول لك ايه الفرق بين الاريزيبيلويد والاريزيبيلس؟ سؤال شهير. اول حاجه الكوزاتيف اورجانيزم، جدول كده مقارنه بقى في دماغك وايه، ركز معايا. هنا اللي بيسبب الاريزيبيلس هو الستريبت، صح؟ لكن اللي بيسبب الاريزيبيلويد ايه؟ انا كاتب لك اسم الاورجانيزم اهو، اسمه كده اريزيبيلوثريكس ريزيوباثي. وعلى فكره هو ده واحد من الزوؤوفيليك ديرماتوزيز، يعني عاده بيجي من الانيمالز. الاورجانيزم ده بيجي من الانيمالز، وبالتالي معلش انا بضطر اشرب حاجه سخنه علشان صوتي. وبالتالي المريض اللي هيجي له الاريزيبيلويد تتصور يبقى مين؟ اكيد يا بوتشر، يا اكيد فيت، يا اكيد واحد فيشر من ولا فيشر مان يعني. طب ايه شكل الاريزيبيلويد ده؟ اولا شكل البكتيريا عشان ما تنساش هي جرام بوزيتيف رودز، شكلها بالايه بالجرام ستين كده. تاني حاجه هو في اغلب احواله بيبقى سيلف ليميتد، في اغلب احواله اللي احنا بنسميه الاريزوبيلويد اوف روزنباخ اللي انا عامل عليه اول صح ده. لكن تيك كير، في منه جنرالايزد كيوتينس لو جه لعيان اميونو ديفيشنت، وممكن لا قدر الله يقلب بسيستميك فورم ويعمل اندوكاردايتس كمان. فدي الثلاث فورمات المعروفه عن الاريزيبيلويد. طب اقارنها بالاريزيبيلس ازاي؟ الاريزيبيلس ممكن يجي في التشيكس، ده الموست كومن سايت، لكن ممكن يجي في الابر ليمب وممكن يجي في اماكن ثانيه. لكن الاريزيبيلويد تيجي فين عاده؟ في الهاند. تاني حاجه الاريزيبيلس بيكون فيه تندرنس عنيف جدا، لكن الاريزيبيلويد احيانا كتير يبقى سيمتوماتيك، بالذات لو اللي هو الروزنباخ ده بيبقى فيري مايلد سيمتومز اند ساينز ومفيش حاجه تقريبا. المهنه بتلعب دور، الكوزاتيف اورجانيزم قلنا العلاج هنا بيبقى انتي بايوتيك، هنا ممكن تدي انتي بايوتيك بس السيلف ترمينيشن هو البيز يعني، الا انه يبقى جنرالايزد كيوتينس او سيستميك لا قدر الله. الهاند فوت اند ماوس ديسيز، في الحقيقه المرض ده فاتح بيوتنا واكل عيشنا اليومين دول بشكل كتير، يعني ما فيش يوم يخلو اليومين دول في فصل الخريف الا لما تلاقي حاله او حالتين من الهاند فوت اند ماوس ديسيز. طبعا هي مكتوبه خطا، يعني هي هاند فوت اند ماوس. ايه قصه المرض ده؟ المرض ده اكيوت كوكازاكي فيروس انفكشن. بيجي الطفل بسور ثروت الاول وفيفر ما بتبقاش عاليه قوي 38 ونص ولا حاجه. الام تاخد الطفل وتطلع على طبيب الاطفال يدي السيستميك انتيبيوتيك ويقول لها ده التهاب حل. بعد يومين تيجي الام بفيزيكلز جايه في الهاند وجايه في الفوت، واحيانا جايه فين؟ مش احيانا، ده كثيرا ما تيجي في النابكن اريا وبيري انال وبيرينيال ريجن. وتيجي الام تقول لك ايه؟ ده الولد جاله حساسيه من
المضاد الحيوي يا دكتور اللي اداهوله دكتور الاطفال. ده السيناريو اللي انا فيه يوميا. يعني انت احفظ السيناريو ده علشان هو كلينيكالي كده. العيل بيجي له سورس روت وفيفر، يطلع لطبيب الاطفال ياخد اي حاجه، يجي لك بفيزيكلز وتبقى الام مايندد ان ده دراج ارابشن، واحيانا الدكتور بيبقى مايندد ان ده دراج ارابشن كمان. طب ايه الكلو؟ الكلو ان الفيزيكلز بتبقى الى حد كبير كونفايند للهاندز والماوس والنابكن اريا والفيت. وفي حالات يعني لو الحاله شديده تبقى ديسيمينيتد بالذات لو الولد ده اتوبيك. يعني لو الولد اتوبيك تلاقي الموضوع ديسيمينيتد شويه. طب العلاج ايه؟ ولا حاجه، بنري اشور، بندي انتي بايريتكس، بندي سوائل كتيره للمريض، والموضوع سيلف ليميت. طيب دي صوره لمريضه جات لي من المرضى اليوميين، عشان تصور طفل طبعا في ايديه وبقه، وجبت لك الحته اللي هي في النابكن، واحيانا تبقى في الظهر، واحيانا بريئينال بالمنظر ده. طيب خد المفاجاه بقى، هو في مرض اسمه هاند فوت اند ماوس ديسيز، ده اللي احنا لسه شارحينه. لكن في مرض تاني اسمه فوت اند ماوس ديسيز على فكره. يعني مهم الكلام ده، لان في ناس بتبقى مش مايندد بده وبتفاجئ بيه احيانا، يقول لك يعني هو الفوت والماوس ده غير الهاند فوت اند ماوس؟ يس، ده مرض تاني، وسببه فيروس من نوع تاني من عيله الافسوس فيروس، اللي هو البيكورنا فيريديا فيروسز دي. طب الفوت اند ماوس ده قصته ايه؟ انت لخبطتنا يا دكتور نوح. يعني احنا لسه بنثبت في معلومه الهاند فوت اند ماوس. امال الفوت اند ماوس ده مرض احنا عاده ما بنشوفوش قوي. ده مرض زوقوفيليك خالص خالص خالص، يعني زيه زي الاريزابيلويد كده. ادي تاني مرض النهارده يجي من الحيوانات. بيجي من الحيوان المصاب برضه للبوتشر او للفيت او للناس دي. وعلى فكرة هو احنا منطقة متوطنة لهذا المرض، لكن هو بيبقى مرض لطيف جدا لما بيجي للبني آدم، وبيبقى عبارة عن فيزيكلز موجودة، وبيحصل لها رابشر وبيحصل لها سيلف هيلينج، لكن ما بيعملش يعني فيفر عالية قوي ولا قصة. يعني الموضوع بيبقى فعلا مايلد جدا. علشان كده احيانا كتير اهل الخبرة يقول لك ده انت اتعديت من الحيوانه المصابه او الحيوان المصاب وخلاص وهتخف. فنادرا اما تعمل مشكله. ده اللي هو الفوت اند ماوس ديسيز، وده طبعا غير الهاند فوت اند ماوس، عشان بس نبقى متفقين. ودي خريطه كانت بتوضح الانديميك ارياز ليه. ماشي. القرف ده ثالث مرض زوقوفيليك برضه. زمايلنا اللي شغالين في الخليج يشوفوا القرف ده كتير، خلي بالك. الناس اللي شغاله في الخليج والناس اللي شغاله في صحراء مصر الغربيه مثلا، مطروح، الناس اللي لهم علاقه بالحياه البريه شويه. عندي بطلع البر، رحلات البر في الخليج، بكون معايا مثلا الغنم او المعيز او فانا كمريض ممكن اتعرض. وبرضه لو انا فيت ولو انا بوتشر، القرف ده اللي احنا بنسميه الكونتيجيوس اكثايما، بتيجي برضه في الفينجرز جدا، وبتبتدي بفيزيكال صغننه وبعدين تكبر وتعمل اريثيماتس بليك، واحيانا بترابشر وتعمل كراست فوق البليك وتبقى موجوده. وده واحد من الزوقوفيليك، يعني بيجي من الحيوان المصاب للبني ادم فقط، ما يجيش من بني ادم لبني ادم. يعني مريض القرف ده تسلم عليه مش هيعديك يعني. بيبقى بالمنظر ده، وفي اغلب احواله بيبقى سيلف ليميتد، لكن انت لازم تبقى عارفه، لان في ناس بتضرب لخمه لما بتشوفه ما تعرفش تشخصه. نبتدي بقى بالحالات. طبعا احنا قلنا ده جزء من محاضره، فعلشان كده المحاضره دي كان فيها عدد من الحالات الاكلينيكيه، فدي كيس نمبر 10 كانت يعني. دي كانت مريضه 45 سنه، وجايه باريثيماتس بابيولز وبليكس على البوث هاندز بالمنظر ده. اريثيماتس
باتشز وبليكس موجوده سيمتريكال اند بايلاترال. بص فوق البروكسيمال انترفالانجيال جوينت، وفوق الديستال انترفالانجيال جوينتس، وفوق الميتا تارسو فالانجيال جوينت ده اللي هو هنا الميتا كاربو، عفوا مش ميتا تارسو، ميتا كاربو فالانجيال جوينت. فالناس ما شاء الله مايندد وعمالين ايه يقول لك درماتومايسايتس درماتومايسايتس، ده كلام محترم جدا. طيب هو انت تبص على ايه؟ انا مش جايب الحاله عشان التشخيص، انا جايب الحاله للتعليم، فدي حاله ستريت فورورد كي نتعلم منها. قمت حاطط الدرموسكوب وباصص هنا، شايفين الدايليتد بريانجوال بلاد كابيلاريز دي؟ منظر رائع. ولا في الايه في التكست، وتلاقي الكيوتيكل مش على بعضه. الكيوتيكل دايما يعني العينه دي كانت محظوظه الكيوتيكل كويس شويه، لكن حالات تانية تلاقي الكيوتيكل ده بنسميه راجد كيوتيكل او متهربد او متقطع شويه. طيب بص كده على المريضه ديت، واضح جدا الهيليوتروب راش اللي جاي، وقالب بمالر راش على فكره. يعني مش عارف المريضه دي يعني كانت جات لي النهارده برضو وصورتها في الفولو اب. المريضه دي كان عافانا وعافاكم الله، هي بريست كانسر، بريست كانسر، و وجت بعد فتره من الماستكتومي اللي هي عاملاه وماشيه على الكيموثيرابي، وجت بالمنظر ده. فناس كتير قالوا لها انت عندك ذئبه، انت متخيل؟ يعني حتى قالوا لها انت عندك ذئبه. انا هجيب الموبايل دقيقه. يمكن حتى هي جات لي النهارده في الفولو اب الحاله متفاقمه شويه، مش عارف هيبان صورتها، ما لحقتش انزل صورتها على الحاله. الاريثيما واضحه جدا، وبدات تبقى واخده المالر راش، وبالتالي المالر اريثيما يعني انا استفدت من الحاله دي انا شخصيا. ولما رجعت للليتريتشر، المالر اريثيما مش حكر على السيستميك سكليروز، عفوا على اللوبس، هو ممكن يجي في الدرماتومايوسايتس. انتوا شايفين هنا بدايه المالر راش واضحه شويه. طبعا ده ابارت من الهيليوتروب المميز جدا، بيري اوربيكولر بافينس وبيري اوربيكولر فايوليشس داسكي اريثيما واضحه جدا. لكن المالر اريثيما بشكل عام او الفيشيال اريثيما مميزه جدا لهذا المرض. ويبقوا لكم الحاله، بصوا يعني انا كبرت الصوره دي، كانت جايه لي في الفولو اب والحاله ساءت شويه للاسف، رغم ان هي ماشيه على الانتي مالاريالز، لكن ساءت واضطرينا ندي بدانا نزود ميزوتريكسات النهارده. طيب يبقى احنا كده حاله درماتومايوسايتس، شفنا الجوترون بابيول وشفنا الجوترون ساين. يعني انا لما المريضه كمان جت النهارده الجوترون ساين بقى واضحه قوي، اللي هو الاريثيما موجوده سيمتريكال وبايلاترال في الايه في الدورسال سيرفيس بتاع الفور ارم، وساحب كمان على الارم. فهو دايما بقول عن الدرماتومايوسايتس ان هو مرض الاريثيما اللي ليها مرقعه لغويه، بيقعدوا يسموها اسماء زي بيستول ساين لو هي اريثيما على الثاي مكان المسدس، او الشول ساين لو هي على المنطقه دي، وهكذا. طب نشوف المريضات الثانيه. دي 48 years old lady بتشتكي من حساسيه. هي جايه تقول لي كده، انا كل مريض ما انساهوش على فكره، يا دكتور انا عندي حساسيه، والله نصا هذه المريضه. طب ايه رايك انت في المريضه؟ ايه رايك في الهاند بالمنظر ده؟ عايز كلوز تانية؟ بص، المريضه دي كانت جايه لي بتقول لي انا عندي حساسيه في وشي، وعماله تحط طبعا في كريمات، واللي يديها في كريمات
في وشها، لكن انت شايف تلانجكتيزيا واضحه جدا جدا جدا. والاهم شايف انت منطقه الفم دي، شايف الباكرنج اللي موجود ده، شايف البيري اورال فاروينج اللي موجود، شايف البيكد نوز، النوز اللي هي بيكد شويه. فواضح ان احنا قدام حاله ايه؟ حاله سيستميك سكليروزس. وشايف ايد العيانه مش قادره تفردها على الديسك، المريضه مش قادره تفرد ايديها تحسها سكليروز، وده اللي بنسميه سكليروداكتيلي. يبقى النهارده قلنا حاجتين داكتيلي، اللي هو الباكي ديرموداكتيلي والسكليروداكتيلي. وطبعا المريض ده كل شويه يتخبط في الهاند، يحصل له ألسر، الباد هيلينج، وبنبقى خايفين عليه، والمريض بيبقى عنده رينو. خلاص. بصوا يعني حتى هنا تشوف التلانجكتيزيا واضحه. وبص هنا بقى في البلب، بس يمكن الصوره مش واضحه هنا، تلاقي بيتد سكارز موجوده، ودي من ضمن الكرايتيريا اللي بنشخص بيها سيستميك سكليروزس على فكره. فدي حاله سيستميك سكليروز. طيب حاله رقم 12، دي طفله او مش طفله، انسه 18 سنه، جت تقول لي يا دكتور انا عندي حاجه بتهرشني في ايدي وبالمنظر ده، ماذا تفعل لو كنت مكاني؟ نوصف الاول، نوصف اكلينيكيا شويه الوضع عامل ايه. هو انتوا بتبعتوا ليه يا جماعه على الجروب؟ ده امل سمير بتشرح لها طريقه دخول الويبينار. طيب الله يعينك يا دكتوره امل. احنا لو وصفنا ده، ان انا شايف ايه اللي انا شايفه ده في جمله واحده، في جمله واحده، ده كده يعني برايمري ليجن محترم. في ناس بتقول هو انيولر. طب مش شايف ان في زونال اريا؟ خلي بالك، هي انا كاتب لك حتى في الهيستوري وعامل لك علامات تعجب 14 دايز يا مؤمن، فاكيد مش جرانيولوما انيولار، واكيد ان ده مش بيدد، وان كان يدي لك الايحاء لده. انا علشان اشيل الايحاءات دي حاطط لك 10 ايام وثلاث علامات تعجب، يعني البتاع ده سريع التكوين، فاكيد اكيد ده مش البيدد، وان كان يبدو يعني اللي يقول كده هو معذور. بس لا، انا شايف ان هنا في زون، في زونز هنا موجوده. ده اللي احنا بنسميه التارجت يا جماعه، ده تيبيكال تارجت. طب بص كده، تارجت هنا يجي ليه هنا؟ الناس عماله تقول لك اريثيما مالتيفورمي. طب انت عايز كلوز تانية؟ بص شوف هنا الايدتين، شوف الايد ده، شوف التارجت اللي لسه بيتكون ده، وفيزيكال لسه في النص. طب حد يقول لي كلو، حد يقول لي كلو تاني غير التارجت؟ ايه تاني موجود غير التارجت؟ ايه اللي انت شايفه في الصور دي غير التارجت؟ عشان هتطلع منها بقيمة هقولها لحضرتك دلوقتي. السايت اكيد، لكن انت شايف ايه؟ انتوا شايفين علامات البقع البنية دي اللي موجودة هنا دي؟ ده بي اي اتش، صح؟ الله، بي اي اتش ده يعني ايه؟ ده اريسيما مالتيفورم بتيجي كتير دي ولا ايه؟ بص البنت، بص الصورة. اكتر هربز مرعب انا شفته في حياتي في الحقيقه، وهربز ايه؟ سيمبلكس. ده مش زوستر، it is not زوستر، ده هربز سيمبلكس. ولما هربز سيمبلكس يجي بالمنظر ده في طفله، او بلاش هي 18 سنه، في انسه، ويجي لها اريسيما مالتيفورمي، واجي افحصها الاقي بي اي اتش موجوده، يعني واضح انه جالها قبل كده. فده يبقى ايه؟ highly recurrent erythema multiforme due to herpes. يبقى ده عندها اتوبيك على طول. الناس اللي قالت اتوبيك انا احييها. فدي دكتوره علاء، مش عارف آلاء ولا علاء، هما بيتكتبوا بالانجلش زي بعض. مين تاني قال اتوبيك؟ كان عمال اراجع الشات. دكتوره دينا حامد شاطره جدا. وفي مين تاني مش مركز؟ فاشكركم فعلا. الحاله دي اتوبيك، باين اديني مورجان لاين اصلا حوالين عينيها والداركنينج، والبنت اتوبيك.
طيب الحالة رقم 13. ايه رأيكم في الحالة دي؟ ده ولد 10 سنين وجاي بالنيل تشينجز اللي حضرتكم شايفينها. زي ما عودتكم لازم توصف قبل ما تشخص. اوصف بقى انت شايف ايه؟ انا جايب لك الصور المربعة اللي على اليمين الصغننة دي. ايه ده؟ وايه الطويل ده اللي موجود، الحاجة الطولية الموجودة دي ب ب ب ب بطول النيل كله. نوصف نقول ايه؟ ده نسميه ايه ده؟ وصف وليس تشخيص. لا اتس نوت بوز لاين خالص. البوز لاين بيبقى عرضي. البوز لاين بيبقى لاين ترانسفيرس، وبيبقى المكنه بتاعه تصنيع النيل بليت بتطلع نيل بليت وبعدين تقف نتيجه مرض شديد للطفل او كيموثيرابي لا قدر الله او وبعدين ترجع تستأنف تصنيعها للنيل بليت، فبتلاقي في ديبريشن في النيل بليت مسمع من بره من هنا. فده في لونجيتيودينال باند، في لونجيتيودينال فارو، لونجيتيودينال ابريجن، سميه زي ما تسميه. طيب ولما الاقيه لونجيتيودينال وفي ضافر تاني جاي ديستولاترال بالمنظر اللي انا بشاور عليه ده. مش بس كده، ده بص الكيوتيكل هنا، الكيوتيكل ده مش سليم. بص الكيوتيكل هنا مش سليم وبيحاول يكون نفسه من اول وجديد. يبقى واضح ان في ميكانيكال تروما للنيل. يبقى دي حاله ايه؟ اونيكوتيلومانيا. بنشوفها كتير واندر دايجنوزد. وخلي بالك الشكل اللي انا جبته لك ده شكل مقبول جدا لاونيكوتيلومانيا. ساعات بنشوف صور عجيبه وما انزل الله بها من سلطان، وتلاقي احنا نحتار ونقعد نقول ايه دي؟ هي اونيكومايكوزس دي ولا ايه؟ وايه الشكل النيل العجيب؟ لكن هي اونيكوتيلومانيا سيمبلي لايك ذات. استاذي واستاذ الاساتذه دكتور حامد عبده، يعني فخر طب الازهر، الراجل ده هو اللي علمنا مايكولوجي، الله يمسيه بالخير. استاذنا العالم الفاضل عامل بيبر رائعه. اكتب بس كده اونيكوتيلومانيا على جوجل، بس اول اختيار في المحرك البحث. وانا عارف انا بقول لحضرتك ايه. اول اختيار في محرك البحث الجوجل هتلاقي البيبر دي. جربوها كده حضراتكم. البيبر دي اللي هي منشوره في السكين ابندج ديس اوردر في كراجر، في الكريجر. بيبر رائعه. هو كان عمل لنا كمان من خلال البيبر ده ريفيو خفيفه يعني ايه اونيكوتيلومانيا، وانا جبتها لحضراتكم كده بكلام بسيط. الاونيكوتيلومانيا هو اندر ريكوجنايزد سايكو ديرماتوزس ريزلت من السيلف انديوزد ريبيتد تروما للنيل يونت. البيشنتس بقى بيجوا لك ببيزار مورفولوجيز. يعني شوف اللي انا عرضته لك ده يعتبر من اسهل الحاجات اللي ممكن تشوفها. الناس عماله تخطط على الشاشه فانا همسح اللي خططوه الاول وبعدين نكمل. لكن هو من خلال البيبر دي، وطبعا ده مش موضوعنا النهارده الاونيكوتيلومانيا، بس انا بأشير ليه. نزلوا البيبر واقروها، ده الهوم ورك بتاع حضراتكم النهارده. هتلاقوا الصور اللي عرضها استاذنا الدكتور حامد عبده مخيفه، حاجات كده صعبه قوي. فده مهم جدا. الطريقه للتشخيص، وانا ده في السطر الثالث، ان انت بتلاقي مشاكل في النيل بليت وفي النيل بيد والبيري انجوال سكين. ليه؟ هتلاقي الدمج جايب ده كله لان المريض بيعضعض كده فهيطول ده كله. طيب الكيس نمبر 14. ايه رايكم في الحاله دي؟ انا لسه عارضها من شويه. دي مريضه كانت 29 سنه وجات لي بالشكل ده. لما تشوف الشكل ده هي ليها تشخيص تاني؟ مفيش. ده في باس في النيل بليت وفي اريثيما واخده البيري انجوال سكين، وفي شارب ديماركيشن لاين تقريبا ما بين الانفولفد والنون انفولفد. دايما الشارب ديماركيشن ده يمشي مع السورايسيس. لما السورايسيس يجي في الاطراف تلاقي الشارب ديماركيشن، ودي علامه مميزه شويه للسورايسيس عموما مش الباستولار سورايسيس. فدي حاله اكروديرماتيتس كونتينوا اوف هاليبو. الحاله اللي بعدها، ايه رايكم في الحاله دي؟ وهل هي سهله فانا جايبها
تشخيصيا، ولا ايه التيك هوم مسج من الحاله دي؟ الحاله دي الاول، ده راجل جزار، مهنته جزار 30 سنه، والاصابات دي موجوده بقالها نقول 8 شهور. اكيد احنا قدام حاله وورد، تمام. طيب وانا جايبها يعني علشان هي حاله وورد؟ اكيد لا. طيب هل في تشخيص تاني؟ آه الله يمسيه بالخير، اخويا الكبير الدكتور ماجد الشيخ، كنا لما بنيجي نعرض حالات في المؤتمرات، فكان هو يحب يقعد وسط الجمهور، ودي كان بدايه تعرفي عليه على فكره، في بدايه ما تعرفت على الدكتور ماجد، الكلام ده من سنين. انا بشرح المحاضره وبعرض الحالات، وهو قاعد وسط الناس يشارك زيه زي الناس، وقد ايه ده شيء اسعدني فيه واحترمته جدا من هذا الموقف يعني. فكنت انا جايب حالات بقى ايه، كلينيكو باثولوجيكال كورليشن، وبعدين عمال اعرض حالات وايه، والحاله تبدو اكلينيكيا سهله بس تطلع تركه في الاخر. فهو جه في الاخر قال لي بص، انت اكيد انت عقدت الناس. انت كل ما الشباب يجوا يختاروا الاجابه يقولوا لا اكيد مش الاجابه دي اصلها سهله، اكيد هو مش جايبها. لكن في الحقيقه دي ستريت فورورد كيس، وانا جايبها للاغراض التعليميه، دي فعلا ووردز. وقلت لك ده جزار، علشان كده الاسم الدلع للوورد ساعات يسموه ايه، بوتشر نوديول. طب ايه التول السهله جدا اللي اقدر استخدمها؟ هو الدرموسكوبي. انت شايف الشكل عامل ازاي؟ طب بص بقى، كبرت لك الدرموسكوبي، بتلاقيها ايه، بص بص على السهم، تحس ان في دوائر سداسيه جنب بعضها، اللي هو البابيوليشن او البابيلومز لازقه في بعض بتاعت الورت. خلاص البابيلومز، وتبص تلاقي الفاسكولار دوتس اللي موجوده في النص، اللي انا بشاور عليها بالاسهم دي، كل دي فاسكولار دوتس. وممكن تلاقي فاسكولار لاينز، يعني فاسكولاريتي جوه بابيلوماتوزس في بعضها. ده الدرموسكوبي بتاع الورد، اللي هو في ناس يقول لك ده الثرومبوزد بلاد فيزل، عارف يسموه ايه؟ وانا بحضر المحاضره لقيت بيبر كاتبه حاجه اسمها الفروج سبان او الفروج سباون. ده ايه الفروج سباون ده؟ بدات ابحث على النت، لقيت البيض بتاع الضفدعه. انت متخيل بيض الضفدعه هو اللي على اليمين ده؟ فهو عايز يقول لك ان الورت، ودي الصوره بتاعتي بتاعت الحاله دي على فكره، بتشبه الفروج سباون لايك، شبه بيض الضفادع لما تشوفه بالمنظر ده. انت متخيل؟ يعني وكأن البابيلومز، شايف انت البابيلومز دي ودي ودي، جواها فاسكولار دوتس او فاسكولار لاينز او ثرومبوزد بلاد فيزلز according للتايب بتاع الورد. تشوف الثرومبوزد بلاد فيزل فين اكتر؟ في البلانتر وورد. تشوف الفاسكولار دوتس فين اكتر؟ في الكومن وورد. ما تشوفهاش فين خالص، او تشوفها بشكل ضئيل جدا في الفلات وورد. وده كان مخرج ان انا اطلع بره الموضوع واجيب لك صوره لمريض عنده فلات وورد، وده الدرموسكوبي بتاعها. شوف الفرق يا مؤمن بين الدرموسكوبي بتاع الفلات وورد والكومن وورد. هو ميناتشرايزد، شكل مصغر، فعلا البابيلومز اهي مجاوره لبعضها في بلاك واحده، بابيلوما وبابيلوما وبابيلوما مع بعض. وممكن يتهيأ لك كده ان انت شايف فاسكولار ماركينج جواها بس بشكل غير واضح، لكن الشكل يبقى واضح قوي فين؟ هنا في الكومن وورد، اللي هو الفروجز باون بيكتشر. بذمتك ايه رايك في الصوره وفي السلايد العظيم ده؟ عمرك ما تنساه. الدرموسكوبي بتاع الورد هو كده، الفروجز باون لايك، بيض الضفادع، بابيلومز، تمام، وجواها الفاسكولار ماركينجز اللي هي تزيد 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 قوي، الفاسكولار ماركينجز في البلانتر وورد،
وتقل تقل تقل فين؟ في الفلات وورت، لدرجه انك ممكن ما تشوفهاش او ما تبقاش واضحه زي الصوره دي. طب ايه رايك بقى لو دي مش فاسكولار ماركينج، دي ثرومبوزد بلاد فيزلز. شايف الورطه عامله ازاي؟ يعني بشكل اوضح جدا خالص. ودي كانت موجوده هنا، وحتى لما شفتها كلينيكالي من بعيد ما قلتش عليها وورد. يعني الصوره دي لما شفتها من بعيد قلت سيبوريك كيراتوزس، سيبوريك كيراتوزس. لما حطيت الدرموسكوبي طلعت كده. فانا بقى خلاص دي مش سيبوريك كيراتوزس، ده دي حاله وورد وجايه هنا. المانجمنت مختلف تماما. صح؟ شفتوا الدرموسكوبي مهم ازاي وحلو ازاي؟ انا طلعت بره الموضوع علشان هو مهم. الدرموسكوبي اوف وورد مهم. طب ايه رايك في الحاله دي؟ الحاله دي عجيبه جدا، احكي لك قصتها دلوقتي. كل مريض يجي لي له سي في عندي هنا، وده مهم جدا في الممارسه. اوعى تنسى مرضاك. السبيل الوحيد الا تنسى مرضاك انك ما تهنكرش، توصف مظبوط وتكتب في ملف المريض وصفك وتشخيصك الدقيق له وعلاجك ومتابعتك ليه، ولا تمل من متابعته. يعني ما يجيلكش في المتابعه تزهق منه، تقوم عمرك ما تنساه. المريضه دي جات لي، ايه رايكم الاول في الدرموسكوبي ده؟ واضح جدا انها بابيلومز جنب بعضها، يبقى وورت ولا مش وورت؟ وورت. وايه رايكم في الفاسكولار ماركينجز اللي جوه؟ موجوده بس قليله. يعني في الجزء ده انا شايف 3 اهم، وهنا ممكن يتهيأ لي ان اشوف واحده والباقي مش شايف حاجه. طب اقول عليها وورت ولا ما اقولش؟ دي وورت. انت عارف المريضه دي كانت بتحط ايه على الوورتس؟ ساليبات، مرهم ساليبات اللي هو ديبروساليك، يعني اللي هو ستيرويد وساليسيليك اسيد، عماله تحط على الوورتس ساليبت دي لمده شهور. فشوف شكلها بقى موديفايد ازاي. يعني مش وورت واضحه. يعني لك ان تتخيل الحاله دي، دي وورت حق ربنا، ودي وورت فلات مش باينه قوي، ودي وورت كومن. شوف الكومن وورت دي، بص بعينك او خد سكرين شوت وقارنها بدي. انت علشان بقى هتشوف بالدرموسكوب كتير، وكل حاله وورت من هنا ورايح هتخش لك العياده هتشوفها بالدرموسكوب، حتى لو انت مشخصها كلينيكال تبدا عينيك تتدرب، تبدا تقول ده وورت يا شقي. يبقى المريضه دي وورت رغم ان هي شكلها كده ايه عجيب، ما انتش شايف لها حاجه يعني. طلعنا بره الموضوع، لكن هو جوه الموضوع برضه. لما بلاقي حاجه يعني تيك هوم مسج من من حاله، بحب امسكها للاخر واجيب المتشابهات حواليها ونعرضها. فاكيد انا مش عارض لك بلانتر وورت عشان اقول لك ده، ولا بالمر وورت عشان تقول لي دي بالمر وورت. ما هي سهله. لكن انا عارضها علشان تعرف الدرموسكوبي بتاع الوورت. الحاله 16 يمكن دي اخر حاله هنهي بيها يمكن النهارده. ايه رايكم في الحاله دي؟ ده كان مريض 35 سنه، وارجو اللي دموعه يعني عزيزه عليه ما يعيطش بقى، لان لما نقلب السلايدز اللي جايه ممكن يعيط مني، ممكن يعيط مني. مريض 35 سنه وجاي لي بده في ايده بالشكل ده، وشخص يا دكتور. اولا احنا شايفين ايه؟ اكيد شايفين بليكس وعليها سكيلز وجايه في البالم، وواخده بدأ تطلع من بره البالم على الريست. اكيد احنا قدام حاله سورايسيس. صح كده؟ يعني بيتهيألي ملهاش مخرج تاني. صعب تكون ده اكزيما. الديماركيشن انت شايف البتاع دي ماركيتد ازاي؟ الاكزيما عاده بتبقى لما بتيجي في البالم والسول بتبقى ال ديفايند شويه، ما فيهاش الشارب ديفاينيشن ده، او الويل ديفايند بالمنظر ده. طب بص على ظهر ايد العيان، ده كده وشه ايده، وده ظهر ايده. شايفين المنظر عامل ازاي؟ ثرائي فورم جدا. طيب لازم تستخدم ادواتك. ده الدرموسكوب. ايه رايكم بالدرموسكوبي ده
واقدر استفاد ايه. انا شايف سيلفر سكيلز موجوده واضحه جدا، وشايف الديفايند ستراكشرز ما بين وايتش وما بين بيجمنتيشن ان ريتيكولر باترن، وشايف في فاسكولار اليمنتس وفاسكولار شيبس موجوده. كل ده انا شايفه بالدرموسكوبي، كل ده عامل زي اللي بيحلل. انا لحد دلوقتي ما اعرفش تشخيص. المريض ده بقى له 12 سنه بيتعالج من هذا المرض على انها صدفيه، وكل ما يروح لمريض لطبيب يوري له ايده ويوري له دراعاته، يوم الدكتور مديله ديرموفيت ويقول له اتوكل امشي. بسم الله. المريض داخل عليا زي الفيلم كده، داخل عليا هو وزوجته. المريض ده كان سواق كلارك، سواق اللي هو كلاركات والحاجات اللي بتكسر في الطوب والمحاجر. راجل مهنته صعبة ولابس عمة، وكان يبدو انه بدوي ومن سكان شمال سيناء بيشتغلوا في الصحراء. بينزل الدكتور كده كل فترة، يا دكتور انا عندي ده اديني ده علشان انا بسوق الكلارك وبسوق البلدوزر وقصتي. فطبعا انا واجهته بطلب بسيط جدا جدا، قلت له اقلع، اقلع هدومك. استغرب جدا المريض، قال لي اقلع ليه؟ الاصابات عندي يعني هنا وفي حاجات بسيطه، اقلع ليه؟ قلت له اقلع، اقلع خالص، انا عايزك تبقى عريان تماما، مش هتبقى لابس الا الاندر وير، عفوا، وزوجتك معانا، مش حد غريب، اقلع يا استاذ. فالراجل قلع، وبدانا نشوف المناظر دي في الثايز، الترانك والشولدر. ايه راي حضراتكم؟ السكالب اللي هو لابس عمه طول الوقت. اكيد اكيد دي مش حاله سورايسيس اكيد. فالمريض مايندد ان ده سورايسيس. بقول له انت مش شايف الكلاكيع اللي طالعه من جلدك يا استاذ؟ قال لي ايوه، ما هي صدفيه. الدرموسكوبي الحاله دي تستفاد منها ايه؟ ده مش درموسكوبي سورايسيس خالص، ده مش سورايسيس، وان كان هو جاي بسورايسي فورم باترن في الهاند والفور ارم. انت متخيل؟ ده مش سورايسيس، ده يخليك تكشف على العيان وتكمل معاه. الفاسكولار ماركينجز الموجوده، يمكن كان في بيبر عجيبه كده طلعت قالت لك سبرماتوزوا لايك بيكتشر. انا في الحقيقه ما بقتنعش بالكلام ده، وما عنديش غضاضه ان انا اقعد اقول سبرماتوزوا لايك فاسكولاريتي ولا مش عارف ايه. انا راجل كلينيشن، راجل شاطر كلينيكيا. ده مش صدفيه، يطلع زي ما يطلع. ان شاء الله في الاقصر ديرما اللي جاي نعرض الحاله دي بشكل اوسع، وهعرض الباثولوجي بتاعها، وهعرض مثيلاتها. مثيلاتها يعني ايه؟ يعني انا عامل تراكنج لكام حاله، كلهم متشخصين على انهم صدفيه، بيتعالجوا على انهم صدفيه، وكلهم ما شاء الله طلعوا MF. بس دي كانت اعنف شيء انا شفته. انا شفت حالتين تيومر MF في حياتي، اللي هو تيومر ستيج، دي كانت تاني حاله. انت متخيل؟ يعني كل الMF اللي اشوفه دايما بلاك ستيج بلاك ستيج، لكن انه يوصل للحاله دي انه تيومر. ف طيب، ويا ترى يا ترى بقى، يا ترى كل واحد كتب له روشتة على انه صدفيه، هيسأل عن هذا المريض ولا لا؟ انا عايز رأي حضراتكم بكل امانه. وهل لما يسأل يعني هيسأل بحق ولا هيسأل بظلم؟ اكيد هيسأل بحق، اكيد ملهاش مهرب. هنتسأل، هنتسأل. اصلك ما قلعتش العيان،
اصلك استكترت عليه دقيقتين تفحصه كويس، اصلك خدت الموضوع لايتلي. رجاء الناس اللي شغاله في عيادات خارجيه في الجامعه وفي المستشفيات التعليميه وفي الاماكن اللي عليها ريت عالي، ادي المريض حق ارجوك، وعامل المريض بادميه ارجوك، واكشف عليه مظبوط ارجوك. بلاش الاستعجال والتشخيص السريع. علشان كده دايما واساتذتنا علمونا كده، don't rush diagnosis، اوعى تستعجل التشخيص. دايما لما انا بشوف حاله انا نفسي بفكر فيها، حتى لو هي ستريت فورورد، لو هي وورد بحط الدرموسكوب عليها. مش جايز تطلع سيبوريك كيراتوزس وانا مش واخد بالي، ونقعد نتهم الناس ده عنده جينيتال وورت وهو عنده سيبوريك كيراتوزس. مش جايز. وندخل عن في دايلما وروح خد اميونوثيرابي وخد الجرداسيل وخد وهو المريض عنده سيبوريك كيراتوزس في الجينيتال اريا، ما عندوش جينيتال وورت. انت متخيل حجم القطر اللي رايح اسوان والقطر اللي رايح اسكندريه النظريه دي؟ فارجوكم ادوا العيان وقته في الفحص والتفحيص والتمحيص، وصوروا واقعد راجع وذاكر صوره، اذ لربما توصل للتشخيص بعد كده يعني، وتاخد ارقام المريض علشان تعرف تجيبه تاني. يعني حتى لو مستشفى حكومي، انا اتصور انه لازم رقم الموبايل يبقى مدون جنب كل مريض في في النيرس اللي معاها البتاع اللي بيكتب ده، الدفتر اللي بتسجل فيه الوقائع بتاعتهم دي. لازم اكتب تليفون كل عيان، خلي النيرس علم النيرس كده ولا السكرتيره، والتليفون بدقه، وتاخد اكتر من نمره. حاكم العيان ده لو انت شكيت راجعت نفسك في حاجه، اذ لربما تتصل بيه وتجيبه، يعني تستدرك ما قد فاتك. ده مهم جدا. الكيس دي طبعا تيومر ستيج ام اف، والناس اللي بتقول هي بتعالج طبعا لا، يعني لا تقنطوا من رحمه الله. الحاله دي حولناها لقسم الاورام في الحسين الجامعي، وحاليا هي اندر كيموثيرابي بقى. هي بيدوا لها الكورسات العلاجيه وشغالين معاها، والشافي هو الله. بس هو دورك ان انت don't miss such cases يعني. الحاله دي برضه straight forward. ده 30 years old man presented by asymptomatic foot lesions. الراجل مش متضايق جدا، بقاله الاصابات دي عنده بقى لها سنه ونص. جالي حطيت الدرموسكوب عليها. بالدرموسكوبي واضح البيتيكيا، يعني واضح ان احنا قدام بربريك eruption، واضح ان هنا في فيدنج بيربرا في المناطق دي وفي بيجمنتيشن. فاكيد انا عارض الحاله عشان اقول لك ان ده تشامبرج ديسيز او البيجمنتد بربريك ديرماتوزس. بس just for remind. حاله 18، 42 سنه، جاي بالبينفul ليجنز الموجوده في الفوت بالشكل ده، وجايه موجوده سيمتريكال وبايلاترال، وفي بوليمورفيزم فيزيكال على ألسر على ايروجن. فيا ترى ايه اول حاجه ممكن تيجي في بالي بالمناظر دي؟ لا يا جماعه، احنا قلنا sudden painful eruption، قلنا في المحاضرات دي كتير. sudden painful eruption في اللور limb for short duration. this means what? this means حاجه مهمه وحاجه واحده. انت شايف ايه هنا؟ ايه البرايمري ليجن ده اللي انا بشاور عليه ده؟ سيبك من دول. ايه ده؟ ايه ده؟ اسمه ايه؟ كل دي برايمري ليجنز. سيبك من الفيزيكلز والباستيولز طب ده الباثولوجي. ايه الباثولوجي ده؟ كل ده كده بلاد فيزل العريض ده عامل زي سندوتش الهمبرجر. لما تشوف البلاد فيزل بالشكل ده، اكيد انت فليج. الاول خلينا في النورمال
باثولوجي يعني في النورمال هيستولوجي. الليجز لما بتيجي البلاد فيزلز ما بتلاقيهاش راوندد، يعني بالاتش اند اي بتبقى شويه elongated والوول بتاعها ثيك شويه. فانت شايف البلاد فيزل حواليه ايه الازرق ده اللي انا بشاور عليه ده؟ كل دي وايت بلاد سيلز مينلي ليمفوسايتس موجوده. خلاص. وبعدين في اشكال عجيبه كده، تلاقي حاجات يعني خلايا مش كامله، خلايا مفرقعه. سيبك من ده كله، شايف الوول بتاع البلاد فيزل قد ايه ثيك، وثيك بزياده، وفي انفلتريشن كمان للليمفوسايتس، وجوه في ار بي سيز، ونقدر نقول في سويلنج في الاندوثيليوم. احنا قدام باثولوجي بتاع فاسكولايتس. فالحاله اللي فاتت دي حاله فاسكولايتس. وطبعا الفاسكولايتس دي حاجه طبعا هاند فوت ديرماتوزيز، يعني تحديدا ليج ديرماتوزيز بتيجي في الرجلين، وبتبقى sudden eruption symmetrical bilateral painful جدا. العين بيجي في درجه من الالم شديده. it is vasculitis according بقى للايه، للايتيولوجي بتاعها. انا بشكركم شكرا جزيلا على الحضور النهارده، وحابب اقول لحضراتكم حاجه. لا علاج ايه دي فاسكولايتس بقى. الاول، ما انت لو حضرت حضرتك محاضره الفاسكولايتس ارجعي لها، هتلاقيها على اليوتيوب على فكره. ارجعي اقرايها بقى هتعرفي العلاج ازاي، او المانجمنت. ما بحبش كلمه علاج دي. how to manage a case of vasculitis دي حدوته يعني. من ضمنها الباثولوجي اللي احنا عملناه، ان انت اول ما تشك لازم تاخد عينه وتشخص. ده دورك كطبيب جلديه، ودونت مس ايرلي ليجن يعني. انا بس حابب اقول تيك هوم مسج النهارده. اول حاجه، الكلينيكال ديرماتولوجي بحره كبير. لازم يبقى عندك دراسه جيده وقواعد دراسيه، لازم تبقى قاري الامراض بشكل كويس، وتبدا تعمل لهم تجميعات بقى على حسب السيميلاريتي في الكلينيكال، على حسب الريجونال، على حسب الباثولوجي، على حسب اي حاجه. ده اول تيك هوم مسج. تاني تيك هوم مسج النهارده، الدرموسكوب وسيله هامه جدا في اتفه، بلاش كلمه اتفه لان كل الامراض هامه، في اسهل التشخيصات برضه مهم. ما تنساش السيبوريك كيراتوزس اللي انا شايفها هنا، وقلت دي سيبوريك كيراتوزس كده، لكن طلعت جاينت وورد. والعكس صحيح، ممكن تشوف جاينت وورد وتطلع سيبوريك كيراتوزس. طيب اخر حاجه والتيك هوم مسج الاخلاقي، خد وقتك مع المريض رجاء. خد تليفونات للمرضى عشان تعرف تعملها تراكنج وتتصل بيهم في وقت ما ربنا نور بصيرتك بحاجه، حتى لو بطريقه علاج جديده، حتى لو انت تشخيصك ليه سليم او تشخيصك ليه مش هتعمل ريفايز للدايجنوزس. ده مهم جدا. كل يوم اثنين وانتم طيبون. نشوفكم على خير الاثنين اللي جاي ان شاء الله. دعواتكم يعني، معلش انشغلت عنكم وما زلت اليومين اللي فاتوا على جروب التليجرام نظرا للانشغال الشديد وظروف كده يعني يعلمها المقربين مني يعني. اشوفكم على خير ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.